انت يا مصاب ده انا شرق ده انا دون ده انا عار وارقص كمان يا سعاده البيت. تعرف تقول حاجه؟ اه الله تموت. بقول لك اقرا يبقى تقرا. انت عجبتك الدنيا جيت لوحدك ما سحبتش زينا. لا تعالى في حضن مامي سرقت الارواح. انا وقعت من السما وانت سلقتني انت فاهم. علشان خاطر عيونك ثالث ايام العيد الواحده ظهرا على قناه مصر الاولى.